والنبي بانت من الشام وعلي شدة وغافلهم من الشام. أنا أطلب من الله أن يضرب الشباك واشتم راح النبي عمر طياب. محمد نور عيوني والصبية، ويشفع لأمته وشايب مع صبية. عن دخيلك يا رسول الله توصي بي. احنا الولاد رجل واحد، لا التركي محمد الجاسم، انا واخوي حاج محمد التركي، عند 80 عيله. طلعنا من جريد منير من قرية بلاد شحشبو تحت القصف الطيران، واستشهد ولد اخوي ساعتها، وجينا الى الارض استاجرنا وسكننا فيها. طلعنا نازحين القصف الطيران. مشلولة شلل نصفي، وهنا ما بخدمات ولا وشية، بحاجة كل شيء، وهين على الطين وعلى الوحل، كل شيء صعب علينا وما أبو شيء. أنا معي مرض جرثوم بالدم، نزحنا لهون من كتر القصف في الطيران، نزحنا مع قرابينا وإخواننا وعمامنا. هون ما في لا مدارس والشتوية جاية صعبة.